أرست زينة أب تجرى قاتي مزلو كل مراوز أجام تشكيمهم نابع على مرقاز بسحو تمرق تمهارو عبيد تجرى نمرقاز زخل عقم تصور نتم كم زلوم زري طبعا أب سعود عرب تأثيرهم موت استفرر لهم وجنات قدام بقربتي كاتل كم زلو نكفت حزق على كل كم زجبرن من يسر قدات وزعيته بيفلي حدش زت مسرته بايتو سوريا دحرود قت سرعات بشر الأسد نفلم عوان تاريخ هاوس تبع له جبايو أب دمشقوس كم زكاية تقدم سلام تعنا هبل كبرات تخاتلتنا أدمست انتبه التلفزيون نالومي مشهد زحزنا مزينات جميرنا لنا نخد كتاتولنا بخبرنا الدم حبيروكم سأنح بلا أساس فلما ملأختي عقل قلوت فانو تقرأي نباخم كنبل عدن هزبن زحلي نتاريخاون مورالاون تحتاتنا الترقم زهب من أولدوتات مساء عدل القبو واغان فتحاو ميزانا نزلو بوليتيكا ودب عطو حيلي سيفل يخون سيفيك محبر حيواناتاو يخون ناي بيزنس تكال بحافشان وسوكف قداي تقرأي ملكتن يزبر واغان كلهم بزين باتين زلو قزين قلباتن زبالعو جن زاجيد حنتنا خالق عبسو زي كألوش أنا فرق أجندات نقول نقديفهم عبت مسارتاوي جزية زي هبن مدرخاون أجندا بهير كدهب TBS فولي مسأوعتا يقرب زي بدلون جبانون موقبيتون سبح مريتون قديفوس نمزابلا نستسددن هزب تقراي أو حلف حموش تشدش تعمس زرعي وحسارة مكران زحلفو سلعتاو موتن قدم كبل بسنك كفاءة سلعتن حسوم بوليستاتو من دحرن تبلدما بزي قبو أليا قونس المحنشاش سممع بريتوريان متأنس أجمعاتنا قد دخيلو حزونتي كابت إيتن موتن استرف هزبي عب كأسأل سلحتا وموتلهم نتمزاولاي كم مقامر ركاش بوليتيكا وروحة تقيم كاز قبر بوليتيكا وأنجرجر بهيوتن كبر سابن زقبر قلد بمخوانهم زملكاتكم ناي تسمع عكالات السحوت سلحيت بوليتيكا وشتون نقول نقديفكم تمزاولاي بوحسنتن بخبرتن كم لسكت قبرو بسم تمزاولاي زبنان ملاء سواء الناس زي في الليم وقناتن نسوع مملاس تمزاولتي عب موصع مريت انداماتهم وريروم زحازو عبيات عب مصراكا بحيل مكلخال إثيوبيا وصع زخونو حطقواتن عب مفراس زي حقاو ممحداراتن كمسرات كمزلو بمئمان زملكتكم أكلات كاب مملاس تمزاولتن لعل زخون أجندا بزي مهلاو كاب قوناو تخصن زي فرهال كنوصيخم عبزيك تدهبو نمحسن TBS TV ورقاوي أب تجري أقاطي مزلو كل مداوز أجام تشكيمهم ناب علت مرقاز بس حو تمرق تمهارو عبيد تجري نمرقاز زخل عقم تصورنا كم زلوم زري تبعلو زي تبعله فولي خلاي بركبة تمرتي قلامينو دحر وعلي بريتوريا استقبلهم تمهارو أب زمرق له وانيو بيت مرتي قلامينو خلتهم التمهار مقبال زخل عقم كم زنبورن بتي كينات مخنيات بزبس حون وتجن دحر وعلي بريتوريا سان خلتن تمهارك قبل كم استجددن أب تمدرخ مرقاته قليتو تي فولي خلاي بركبة تمرتي قلامينو أب خلتشان عصر تشدشان عم تبرتقم بيلو كامروم صنحة 23 دقيقة عنو سيوزر كابوم 5 شمونتن تمهارو 10 تخلت كفلين مبل 23 زور كم زمرقة نمفلات تخايلو قلامينو ربحة تقراي بزقدمون فقر حزبي بزندرو من دق تقراي تمسرته صبوق ملكع تقراي مخانو زفلات يو توسخ لنا زي دحركم قدمكم زلو باشات قصرهم بزحيو كندناتكم حاليتهم استوى علينتهم ايد مسي زعبي نغريو ابن خلو كله تقراي ابرسنا تقراي اب حلمنا نمنتاي انتيلنا كم سبب مكنا خنبر مئنتي بلوص مخان اخليو ابزخون عد مخادي كاليو كم سبب عدي كهلونا عد كهلوكم ግን ወሳነ ነገር እዩ ሰባት ለፊዖም ደኺሞም ኣብዛሃ ነጽዎ ዓድማትካ ኸይካ ምንባር ከም ሰብ ክትነብር ይገብረካ ይኸውን ከም ሰብ ካብ ምንባር ብላዕሊ ግን ዓዲ ክህልወካ ንወገንካ ክትኸውን ወሳነ ነገር እዩ ጠንካራ ዝበሃል ትውልዲ ጠንካራ ዝበሃል ሰብ ትማሊ ዝተገበረሉ ዘይርስዕ እዩ
تمال استقبل الخازي مرسع مالت زحشة نجار كتهب أنتي باللي كل شيء حريقة يكون كل وكاء كتسعر زوها بكاك كل وكاء كتسعر كوانا ونكم كهلي تسوي تنقبر بزعبان احتمالي حلوفات حضر وصل يخلون بزعبان لو من تمالن حضر وصل تخلو تمسد لكم من اساس لزخونكم قدمينا زنبرو البنايت هاي غيرهم بزحات نيرهم نلعي عسران كلتن باش انتنا اسغن كسا عسرا باش زلو تمرق مسرح عالم لو هاي غيرهم هاي صريحهم انت يبلنا نحنا زعاقم زي كنكب نخيل ارعيا كنكون نخيل الكم كتصرحوا كذا خرفوتي ابناي من رقع علتكم تعمد سبلتني غيركم ما زلكم ريبانيا ارعيا ابنت مالتي موديل مالتي موديل نسبن سبنان نتفطرون فطارن زخبر مالتي نورمالي نسب اخبروت حليوت نتفطرو اخبروت حليوت مسهلي بزح ነገር ክትخليها تعبيت تايتوني هلخ ካብ ሰብ ትሕት ለበለ ተግባርዩ ስስዕና እንስሳ መገለጺ ንዓይ ጥራሕ ባና እንስሳ መገለጺ ዘይ ምኽንያታዊ ምዃን ትኽልኻ ምርጋሕ ናይ እንስሳ መገለጺ እዩ ሰብ ዝሓስብ አእምሮ እንትህልዎ ንኹሎም ነገራት ብሚዛን ይሪኦም ክልተ ነገራት ክፍጽሙን ይግደድ እቲ ሓደ ሕድርት ማለት ክዕውት እቲ ካልኣይ ንጽባሕ ከርክብ ምእንቲ ብጥንቃቐ ምስራሕ ይጠልብ ከምዚ ንኽትኮኑ ማሕበር ልምዓት ትግራይ ቀላሚኖ ብናይ ማን ብናይ ልቢ ሓደራ ይብኹም ዝሓደራ እዚ ከም ትዕወቱ ከዓ ብተግባር ዘርእኹም ስለ ዝኾንኩም ብኹርዓት ምዝራብ ዝከኣለሉ ኣጋጣሚ እዩ عبود هوت ناي كبير فتنا وصيت سلازخونه كبير فتنا مالت هاي مالتي نعاكم ما نمسك نغركم يخلن دحر حزز هلوكم هوت القا بالقا مالت يكونن حقوسات نختكون عبوتات نختكون تصبيو غزي كله يخلن لو ما انت طرح يزلنا ممهار اب كلاس طرح يكونن ناي تግራይ ጸገብን مفتاح زتقرح نبي يبلي زوسنه حد هلخنيا سب طرح يلو تخمس زخل لو تخعك حد سبيت جمر تግራይ ዝጽበያ زي معدال كوينو ديبنا ورينا او نوح عند حصريحنا مدفعنا سلازخون قلطفنا كنديم انتي ناي حد سو وسانه يطلب مصباي يسبركايو يغوزيكايو زي مصباي زي مخناي ناي هيوت فلسفنا هم غيركم كتقصلو انا خم ولادكم دخل كم عبي حوخم مخرك حلفلكم يدلي كل شعاع محبر لمعات تግራይን ቀላሚኖን ቤተሰብ ቀላሚኖን አጎንኩም አለው تعبه تناس زخفلت لكم واقع بعصفي ابزحكم كتملسوا انتي تقهاتن سب حدرنكم يونيفرسيتي مقاله نتبصحነት فتحي زعبي ناي عقم معباي سلطنا محاو تغليصو ማእኸል ናጻ አገልግሎት ሕግ ቤት ትምህርቲ ሕግ ዩኒቨርሲቲ ምስ ቤት ጽሕፈት ጸራዕጽን ገበነን ውድብ ሕቡራት ሃገራትን ከምውን ምስ ሕቡራት ኤውሮጳ በምትሕባር ተበጻሕነት ፍትሒ ማሕበረሰብ ንምስፋሕን ንምጥንኻርን ዕላማ ዝገበረ ናይ ዓቅሚ ምዕባይ ስልጠና ምድላው ካብቲ ዩኒቨርሲቲ ዝረኸብናዮ መረዳእታ ኣፍሊጡ ኣብ ከተማ መቐለ ኣብ ዝተኻየደ መድረኽ ካብ ዝተፈላለዩ ክፍልታት ሕብረተሰብ ዝተዋጻጹ ሽማግለታት ዓዲ ዓቀብቲ ሕግን ጸሓፍቲ ሕግ ጉዳያት ህዝብን ተሳቲፎም ኣለዉ ኣብቲ መድረኽ ዝተረኸቡ ተወካል ዲንን ዳይሬክተር ማእኸል ናጻ አገልግሎት ሕግን መምህር ገብረግዚ ወልደስላሴን ምክትል ዲን መምህር ኣስፋው ግሬን ኣብ ዝሕለፍዎ መልእኽቲ እቲ ማእኸል ተበጻሕነት ሕግ ብምስፋሕ ብሰንኪ ሕፅረት ዓቕሚ ናይ ሕጊ ዕቑባ ፍትሕን ከይጎድል ዝለዓለ ጻዕሪ ይገብር ከም ዘሎ ገሊጾም ነዚ ዕላማ እዚ ብዝበለጸ ውፅኢታዊ ንምግባር ግን ናይ ኩሎም መዳርግቲ ኣካላት ደገፍን ምትሕብባርን ኣገዳሲ ምዃኑ ኣገንዚቦም ነቲ ናይ ዓቕሚ ምዕባይ ስልጠና ካብ ዝሃቡ ሓደ መምህር ዩኒቨርሲቲ መቐለን ጠበቓን ካሕሳይ ግደይ በወገኑ ማሕበረሰብ ኣብ ሕጊ እምነት ክህልዎ ምግባር ተበጻሕነት ፍትሒ ምስፋሕን መሰረታዊ ሰብኣዊ መሰል ምዃኑ ጥራይ ዘይኾነስ እቲ ሕብረተሰብ ኣብ ስርዓት ሕጊ እምነት ንከሕድር ዝግበር ምዃኑ ገሊጹ ዝተፈላለዩ ኣካላት ሕግን ክፋላት ሕብረተሰብን ግንዛቦም ክእለቶም ንምዕባይ ዝሕግዝ ሰፊሕ ናይ ተግባር ሕጋዊ ደገፍ ትምህርቲ እውን
ምቕራቦም ንምርዳእ ተኻኢሉ ኣብ ስዑድ ዓረብ ተኣሲሮም ሞቱ ዝተፈረደሎም ወገናት ጉዳዮም ብቕርበት ይከታተል ከም ዘሎን ንክፍትሑ ዝከኣሉ ኩሉ ከም ዝገብርን ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኢትዮጵያ ኣፍሊጡ እቲ ሚኒስተር ቤት ዕዮ ንዙይ ዝበለ ሎሚ ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ እንትኸውን ኣብ ሳዑዲ ዓረብያ ዝርከቡ ኢትዮጵያውያን ብፍላይ ድማ እቶም ሕጋዊ መስርሕ ዝተካየደሎምን ውሳነ ፍርዲ ዝተዋሃቦምን ዜጋታት ብዝምልከት ምስ ዝምልከቶም ሰበስልጣን እታ ሃገር ብቐረባ ይሰርሕ ኣለኹ ክብል ገሊጹ መንግስቲ ኢትዮጵያ ንድሕንነት ሓለዋን ቆንስላዊ ኣገልግሎትን ኣብ ወፃኢ ሃገር ዝነብሩ ዜጋታት ልዑል ትኹረት ይህብ ከም ዘሎ ኣብቲ መግለፂ ዝተጠቐሰ ኮይኑ ብዛዕባ እቶም ኣብ ሳዑዲ ዓረብያ ኣብ ኣጸጋሚ ኩነታት ዝርከቡ ዜጋታት ድማ ምስ መንግስቲ ሳዑዲ ዓረብያ ተኸታታሊ ዝርርብ ከም ዘካየደ ገሊጹ ኣሎ ብመንገዲ ኤምባሲ ኢትዮጵያ ኣብ ሪያድን ቆንስላ ጀነራል ኣብ ጅዳን ነቶም ኣብ ኣጸጋሚ ኩነታት ዝርከቡ ዜጋታት ሰብኣዊ ምሕረት ክግበረሎም ቆንስላዊ ደገፍ ክረኽቡን ገቦ ፍታሕ ክርከበሎምን ዝምልከቶም ሰበስልጣን ሳዑዲ ዓረብያ ዝግበር ዘሎ ዝርርብ ተጠናኺሩ ከም ዘሎ ዝሓበረ ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኢትዮጵያ እዚ ቀጻሊ ዲፕሎማስያውን ቆንስላውን ጻዕሪ በሰብኣዊ መዳይ ኣዎንታዊ ውፅኢት ኣምፅኡ ኢሉ ናይዚ መርኣያ ድማ ክሳብ ሕዚ ብድምር 1971 ኢትዮጵያውያን ካብቲ በስልጣን ሳዑዲ ዓረብያ ዝተወሃበ ንጉሳዊ ምሕረት ተጠቀምቲ ከም ዝኾኑን መንግስቲ ኢትዮጵያ ድማ ነዞም ዜጋታት ብተኸታታሊ በራራታት ናብ ሃገሮም ይምልሶም ከም ዘሎን ሓቢሩ ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ፌደሪ እዚ መስርሕ ኣብ ቆንስላውን ሰብኣውን ጉዳያት ነቲ ነዊሕ ክልቲኣዊ ርክብን ብምትሕባር ክልቲአን ሃገራት ዝድገፍ ምዃኑ ሓቢሩ ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኣብ ወፃኢ ሃገር ዝነብሩ ኢትዮጵያውያን መሰላት ጥቕምታቶምን ድሕንነቶምን ንምሕላው ዘለዎ ኩሉ ዲፕሎማስያውን ቆንስላውን ኣማራፅታት ክጥቀም ምዃኑ ኣብቲ ሎም ዘውፅኦ መግለፂ ዕላው ገይሩ ክቡራትን ክቡራንን እቶም ኣብ ስዑድ ዓረብ ተኣሲሮም ዘለዉ ወገናት ትካልና ቲቢኤስ ከም ሓደ ሓላፍነት ዝስምዑ ህዝባዊ ሚድያ ድምፂ ንክኾኖም ብርክት ዝበሉ ናይ ሚድያ ኣጀንዳታት ምቕራፁ ይዝከር ክሳብ ሙሉእ ምሕረት ዜጋታትና ድማ ክሰርሕ እዩ እሰብ ትሕዞ ተኸታቲልና ንመለስ ሞት ፍርዲ ኣብ ልዕሊ 200 ዝኾኑ ወገናት ኣብ ዝቕንያት ካብ ዝተሰምዑ ዘደንግፁ ዜናታት እቲ ሓደ ኣብ ልዕሊ እቶም ኣብ ስዑድ ዓረብ ዝርከቡ ብኣብዝሓ ተጋሩ ዝርከቡዎም ወገናት ዝተበየነ ፍርዲ ሞት እዩ ኣብ ዓድኻ ናይ ምንባር ተስፋ ዝተጸንቆቖም ስደት ጥራሕ መማረፂ መሲሉ ዝተሰምዖም ዝፈትዎ ዓዶምን ህዝቦምን ንድሕሪት ገዲፎም ብድሩን በረኻን ባህርን ብባሕርን ናብ ዓድማቶም ዝኣተዉ ግዳይ ሞትን ስቅያትን እንትኾኑ ንዕዘብ ብፍላይ ሎሚ ኣብ ኢደስ ገርቲ ዝኣተዉ ሰብ ሕልምን ራእን መናእሰይ ብበትሪ እናተቐጥቀጡ ገንዘብ ከልእኹ እንዳተገበሩ ዕለታዊ ንርኢ በዚ ድማ እቲ ብኹናትን ድኽነትን ሳንሳን ዝበለ ህዝቢ ካልእ ተወሳኺ መከራን ጻውራን እንትኾኑ ንዕዘብ ናይዚ መቐጸልታ እምበኣር ኣብ ዝቕንያት መንግስቲ ስዑድ ዓረብ ኣብ ልዕሊ 200 ዝኾኑ ተጋሩ ብበዝሒ ዝርከብዎም ኢትዮጵያውያን ሕጋዊ መንበሪ ኣይብልኩምን ብዝብል ብሞት ክቕፅዑ ዝገብር ብይን ምምሕልላፉ ዓብዪ ድንጋፀ ፈጢሩ ኣሎ ካብ ሰናይ ጎሓቱ ኣብታ ሃገር ኣብ ዝርከቡ ማእኸላት መሓይር ዘሎ ዘይሰብኣዊ ኣተሓሕዛ ኣዝዩ ሕማቕ ምዃኑ ተሓለቕቲ ሰብኣዊ መሰላት ይገልጹ ምጽንሖም ዝፍለጥ ኮይኑ ካብቲ ልሙድ ወፃኢ ብዝኾነ ኩነታት ኣብ ከባቢ ከመንጠጋ ዓስሪ ዝርከብ ከሚስ ምሸት ዝተባሃለ ቤት ማእሰርቲ ልዕሊ 200 ዝኾኑ ተወለድቲ ትግራይ ዓፋር ኦሮሞን ብጅምላ ናይ ሞት ፍርዲ ተፈሪድዎም መዓልቲ ሞቶም ይጽበዩ ምህላዎም ዝሰምዐ ቢሮ ጉዳይ መናእሰይ ትግራይ ደብዳቤ ካብ ዝጸሓፉ ፈላሞት ትካላት ሓደ ኮይኑ ኣሎ እቲ ቢሮ ንሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኢትዮጵያ ኣብ ዘመሓላለፎ ደብዳቤ ምስ መንግስቲ ስዑድ ዓረብ ብምዝርራብ ፍርዲ ሞት ዜጋታቱ ጠጠው ከብል ጸዊዑ ቲቢኤስ ቲቪ ንመንግስቲ ኢትዮጵያ ንዓለም ለኻዊ ትካላት ተሓለቕቲ ሰብኣዊ መሰል ንትካላት ሕብራት መንግስታትን ሰብኣውነት ንዝስምዖም ኩሎም ኣካላትን መልእኽቲ ኣለዎ ህይወት ዜጋታት ነድሕን መናእሰይ ሰሪሖም ክነብሩሉ ዝኽእሉ ባይታ ነማእዝን ቲቢኤስ ወርቃዊ ጥሜት መግለፂያ ዘይኸውን ትግራይ ንክትህሉ ኣብ ሕርሻ ዝህሉ ክፍተት ብምምላእን ካብ ተጸባይነት ዝወፀ ማሕበረሰብ ምፍጣር ንድሊ ክትብል ኣብ ምስሳን እቶትን ምዝማን ሕርሻን ትነጥፍ መንሰይ ሰናይት ገብሩ ገሊጻ ሰናይት ገብሩ ነዚ ዝበለት ምስትካልና ብዝነበራ ጻኒሕቱ እንትኸውን ምዝማን ሕርሻ ትግራይ ንቕሓት ሓረስታይን ብልሓት ናይ ፖሊሲ ኣካላትን ከም ዝሓትት ሓቢራ ካብ ልመናን ጥሜትን ወፂኻ ናብ ዓርሰ ምርኮሳ ዝተሰጋገረ ጉዕዞ ንምጅማር ባዕሉ እቲ ሕብረተሰብን ዝምልከቶ መንግስታዊ መሓውር ድፊት ክገብር ከም ዘለዎ ሓቢራ ሰናይት ኣብ እዚ ቅንያት ኣብ ገጠራት ትግራይ ዝነበራ ጻኒሒት ትዕዝብትን ለበዋን ክትነግረና እያ ተኸታተልና ንመለስ
نايلو مخرمتي ببهريو كفتنا يسحلف خرمتي فليز ولا خمس قنا بناي كوميشن مرحله سقات ناكل تجري هو ميترولوجي بعلون قالو بيروح رشاون له بقى تمبيلو بصح حبريتات يوصل له يوم استساتف كله مدرخات سمع هو حبريتاون تنايلو مزنا كابتن زحلف كل عامتات فليز ولا ايو ابقلي خبابي داركا بتعمي خبيد مقاتن درك كم زلوا ايو ابقلي خبابو خا وقت زي حلو زناب مستزرعس ابد حرا حدار جلس عيو زمت خل زبلاش زناب كم زهليو ابقلي دحيرو زجمرلو قلي خا قلطي في جمر ما قلطي في وص زخونه زتواقع اير نايلو مع مزنا وكم زلو ايو زحبر زلو بقعدون رينا زلنا ورحي سنه علت 10 خلتها مكايل حلفه بيلومس علت 10 3 ززرو خبابتات صح زي زرو له حمل حدا بصحنا لنا حزي حسبو دارغا فرقي ورحس حالف وملو مالتي نزمت صخا خمو زنوركو خبابي يطلا نشرارو نبعلو غنا مزرع زي تجمرلو خبابتات يزلو بحافشات حرستاي كن تسفخ يقرصه بمنገዱ زريو غعزتات غنا خابزي كاب مقلوصي الى رومانات غعزنا غنا خنجمر كلنا عرفون نو يتنحيزو عبعرو حيزون غرات زاتو حرستاي بقى مالت تسفالو كمصيو زناب سلازي تماريت بدرقو بنور كابتلمدو يحرس نفط قنبت سخونه ززن وزنا بلونا يزمره شعيل لسالس وفت مجمره كاو نزرعها خلاي دغمو سالساي انتن يبلونا ناي حزغن بدرق مريت ناي محراس قطامتاتي ريت عزيمه مزي ابغغليو خباب خا تراكتور زاتو خبابتات كومتات ناي محراس بنامنت حزمني تزنبركو اي أبرجل قعزو تراكتر لو عمتس فول ميكانيزيشن وهابي ينيرو كم محرس كساع عود زلو شرارون ناي تناي يطلع أبرجل زلو كازلو هو جي زيد مس سيكوان ماماي جروبن بحسب مخان أو بروجكت اللو ناي ماماي جروب باسادر سلازخون كي نفتخا وخير نيرة أشرارو ناي وعلي بروجكت اللو تلياريف فند زجبرو نايتن دك أنستيو أفتناي مجمرة محرس جميروس مزرعون صارت صحيح يكون عطيدون عودون بملؤ فول ميكانيزيشن سرو نفط جراتس كل بس زي عارفلو انقصاصينا نقبر زلنانا كومبوتات عينت خبابتات هون لو مست ميترولوجي داتنا وكازغبرو منقصاصات مالتي بحافش اخر خلو ግን ኣብ ገገሊኡ በቃ حوس برد ግራት ሙሉስ برد ዝተሸፈነሉ ጋጣምታት هون لو ንበዓል عادي تزيت غاز حلف سوم دارو خنيره تمالون وسوت خلته ولعلو دي قال خبابه وندارو خنيرنا استواقع خرمتي يزلنا استزابعيني بطعمه نزيو مفتاح توهيله مستقمطون لو كان بيرو زوصوم بقى ابز واحد لو ماي زبحال خبابس توم درق زصاورو ازرقتي خزرو خمزلوم زوص حبريتاتات لو تزوت زنطب ماي ناب غراتهم كاليو خمزلوم كعقرو خمزلوم مزحز زلو قرب زسقا ነገር ካንተ ይሉ ሎሚ ሕዚ ሓንቲ ማይ እንተ ዘኒዋስ ናብ ምሕራስ እዮም ክኸዱ ዝግባኦም بحرستوتنا ግን ኣብዚ ናይ ሰሙን ዝኳ ዝገጠመንስ እንዳመጻና መንገዲ እንዳዘነ በነይሩ ከመጋጣሚ ተዝ አጋምሸት ከባቢ ነይሩ ጽባሒቱ መድሃና ያለም ነይሩ ድሕር ጽባሒቱ ቀዳ ብድሕሪኡ ሰንበት ካው ሰነ ኻ 29 ነይሩ ባለዝ ገይሩ خفيفه زمان يلا خفيفه بقى تايخ مهزر الله سون تايخ تقبر حزي حنت زنامته زه نفطار سيلوم صلي مليسو كايدا كيا تذهبوا مايكو خيدا انتهيبوهم كزروا انتهيبوهم كا لو معامه داولو دنينوم يم كمارو تريومنا مستناي حززلو ناي إلنينو زوت زلو حبريتات تحيزو زملكتهم أكلات نحنا ون بزخالنايو مالت فتمويا زلنا سواتي كنا نقول كفت نريو كفت نسوم عينا نهزونا نقلقل زلنا تزملكتهم بعبيو خاف لا ابناي مرحت هيمانو زلو تحبريتا معلتا ونفت بيت خرسان زي كبزح مؤمنه لو بزح حرستاي بزح تنلو تحبريتا بيت خرسان بيلون زوها بيلو قطامتات بعوي خالت كان بيروح شاف تفطرو تግራይ ናብ ባይታ ወሪዶም ትምحور كله تحبريتا متحلاف يركو يوم بزخركو متاتاتون يسمعيه كم زلو كم زغبرو قال وحبريتا يوم سمعينا كلها نحصر حلو زلنا يمبرنا يلو مخرمتي مفرحي قرب كابناي وصاي
فنزويلا أب لندن استحازا 3 طن ورق نملقا صاعرتات تقبر كم زلا تقليزو فنزويلا دحر شاب عايزور عناوي من قطقات مريت أب بانك إنجليز تتحيزو زنبرة أستات 3 طن زقمت عقور ورق إنكلقاغن بملك حاجز نتيز بس حقودات نموعل بنوغس تشارلس سالساي كم زحاتة تفليتو ጊዜያዊ ፕሬዝዳንት እታ ሃገር ዴልሲ ከም ዝገለጸቶ እቲ ኣስታት 2 ቢልዮን ዶላር ገንዘብ ዝግመት ጸጋ ቁልጡፍ ሰብኣዊ ሓገዝ ንምሃብ ዝተበላሸወ ትሕቲ ቅርጺ ዳግማይ ንምህናጽን ካብቲ ነታ ሃገር ዘዕነወ ኣዕናዊ ምንቅጥቃጥ ምድሪ ነዊሕ እዋን ዝካየድ ጻዕርታት ምሕዋይ ንምንጋፍን ከም ዘድሊ ገሊጻ ኣብቲ ሃገር ድሕሪ ዘጋጠመ ተኸታታሊ ምንቅጥቃጥ ምድሪ ልዕሊ 4300 ሰባት ክሞቱ እንከለዉ ብዓሰርታት ኣሽሓት ድማ ከም ዝተመዛበሉ ዕላዎ ገይራ ورق فنزويلا أب لندن كابع 2019 جميرو بسنكي بوليتيكاو حالكن كركر حقتات المغنيات كم ستحازز جلسة رودريغز أثي ستحاز هابتي ناي حزبي فنزويلا سلازخونا دحرتي أب قربا تاريخ اتا هاجر زقات مزخفة فترة حدقا داق مهنسات نمرقاف كوعل سلازخونا نيكلك حاتتلا قدماء منيستر يوكرين يوليا كاب سلطانا كم زلقاقة تفليتا تا قدماء منيستر كاب سلطانا ملقاقا صعبو بريزيدنت فلاديمير زيلنسكي اتهاجر بوليتيكاو استراتيجيات كتغير اتقدد مخانا قليسو تا قدماء منيستر كاب سلطانا مورادا اكال نايتي ابو العلو تخبرت حقن منغستو اكالاتن اتهاجر ككاير توطينو زولو ناي سلطان لوطي تبايلو زو سانزي تسمع بريزيدنت فلاديمير زيلنسكي يوليا أبتي سرح منقست حدش تراك تصاوتن حدش سرح مدب كوهابا مخانو دحر مقلاسو بريزيدنت زلسنكي أبو عدو كينات ملاو صعبون أبو اوان كينات مرجع خل سلازخونن بوت خدراو حق بزي مرجع بسلطان مسنحون ممحدارو داقماين محيال بتدقاقامي أبو العلوى درجة كابيني منيسترات متعراك قبر كم تسنها يقلس الله أبو مونغو يوكرين وروسيان زلو كينات بزي مهدو زموت سب نسدد محبر سب نزفرس مسارة لمعاتن حزوني قصل الله حدش زتمسرت بايتو سوريا دحري ودقت سرعات بشر على اسد نفلم اوان تاريخاو استبحال غوبايو اب دمشق كم زكاده تغليزو ات حدش بايتو اب تغزياو بريزيدنت اتعدي احمد علي شارع استساتفو غوباي بسرعات حق منغستن اتعدي مسرت قال محلا كم تفصمت حبيرلو زودق زي مسل غباتاين ملاخن سرعات بشر على اسد بويان دق سوريا مستعلوا اب تهاجر زنبر طرطارات اب مرام مسلي اب مهدان زودق زي مسل قباتاين ملاخن سرعات بشر على عساد بويان دق سوريا مستعلوه ابتا هاجر زنبرت طرطارات اب مرامن مسلي امناص نوش سرح استسرح خوينو حزي حدش بيت مرتطايشو حدش قوام هاجر بمحنصات لديمقراطيا او سرعات مسرت منصاف زخل عمام توهيبو كمزلو الجزيره صبصي غزاو بريزيدنت سوريا احمد علي شارع سوريا ابي تاريخ ولودن جغننه تاوقيان تصحف زله هاجريا بمبال مهناص سوراويان تكون هاجر عبي حلفنتنا يكبل تدميصو زي حدش بايتو على شارع حدش نقول زحقو في سرعات مهناز زلوتو فاينت كمسكر تثبيت يقبرلو سوريا عسرتات عامت بسدرا بيت اساد كتم حضر كم صنحت اتزنبر بارلمان دما بزي تقاومو وسانتات منقدك صدق زخل مسارح نايت سدرا زنبر مخانيو تغليص زلو مودات سرعات بشر على اساد ملاخي خوين خازن تالت كم زينبر زرغاغص يزبلو بوزحات يوم تمالي علت حمشته حمله لدت ات نخبابي 17 عامات اب حلوا هاجرن عقبامنتن زحلفه حصيو زبنا سلطان يوحنس زبنا مقنع رأستغار تغيري وسد كابزي بتوسح ግን حمشته حمله بوحدو اب زبناو تاريخ عدنا تدغاغامي تاريخاو فصامታት زترأيላ ኮይና ኢና ንረኽባ ከዚ ዕለት اب تاريخ እንትንዝክር እዚኦም ሙልዓል አገዳስ እዩ ካብ ዝብል እምነት ነባር ጋዜጠኛ برانو عباري زسانا دلنا نحموش عاملة زملكة زانتا باندبت مسارحتنا مرحاو برهانة كنقرب لكم زي زانتا زي بدراسن غازيطنيان برانو عباري زي تصحفه حمله حموشته اب تاريخنا زلوا ترغم زي سنده ولقاوي قواماتن مرغصتاتن انتاليوم نبرهانو بر نتكالنا زي ملكت زانتا يو حدا اب مغطام معلتن اب قصرتاتن مرمر زكايدون او تمسريتهم زفلاسفون ليقاونت تግራይ ካብ 5 حامل العلي زمرامሮም ዕለትን ቆጽረን ዘሎ ይመስለኒ ካብ ናይ 150 ዓመታት ታሪኽ እኳ ተተላዕልና ንጉሰ ነገስት ሃፄ ዮሐንስ ዝተወለድሉ ማዓንቲ ሓምለ 5 ኮይኑ ነግኒዑ እቲ ዝገርም ምግጣም ዳግማይ ኣብ ዓድዋ ማይ ዓሰም ምስ ሃፄ ተክለ ጊዮርጊስ ውግእ ገጢሞም ዝተሰዓሩሉ ዝሰዓሩሉ ማዓንቱ ናይ ብዕለት 5 ሓምለ 1863 ዓመተ ምህረት ናይ ምዃኑ ጉዳይ
ولا كواس نسرعت نقصنهم دحيرو أب قوعي 12 تريش حين شو مونتا 294 عام تمرت أبا خصوم مستقعد انتخونا بقوم نجارو انت مزنجنا نقص نجست زخون لو معنتي حمل حموش تخم زخنا مجنزابي كال حموش حملة توريدهم حملة حموش نتي وسانا عوت معتار نجيسهم زعلتن قطرن مستي ورك أو زمن تجراي بمزمات بزح مرمر ككاير لزخال يمثلني زي مسكونة دحري حدا 214 عامت حامل حموشته شعن شعته 277 عام تمرت أبا زمن أجر لتجراي أبا برخاء مسراتي جوعي ماركس ليناوي ليك تجراي تخايدو زوجوا بقوم نجارون تمزن إن تجارلاي ملس زيناوي مجمرتا بريزيدنت دحيرو قدامي مينستر إثيوبيا كخون زجبرت تاريخاوي في السامي حموشت حملة جوعي تخايدو ماليت انت زي مسرت ملس أورا منجست زهاجر وي بناي قدم السايمة نقص نجست زخون له عدل أي منبرة قداي تاريخاونت حامل حموشت جنا بزت رحزة بقى يكونن سرعة درك بعيسرا جومبوت شحن شعة 283 عام تمرت مستسعرة مسجاجر منجستي قوم مخنيات سخونة جواعي شجر منجست استقاعدة حموشت حملة شحن شعة 283 عام تمرتيو نهاية هوانس نقصنا مخنيات سخونة وجا شحن شعة 263 عام تمرت مستقاعدة لك أدحري 220 عامات مخانيو حمل حموشتن عوات ماي حسب تزيهلو هذا يوحنس أي من قصون حمل حموشتن جواء شجر منجستي انت زيهلو ملس زيناوون أي من قسن تحرس عوق قدام أي من السر بومبر يهودك غلالي عزاز سراوي إثيوبيا خوينو كنجس زجورو مع أنتات حمل حموشتش حن شعة 270 عام تمرتن حموشت حملش حن شعة 283 عام تمرت مخانم لبن جبر كلتم حمل حموشته أب أمنة كريستنان أب من أسيا ودات تجرايون فولي تاريخ زلوا على تيا صوم سنة ويصوم هاوريات زفتح له مع أنت سلزخانة عوي هيموناتاوي كبر بعلي هاوريات باولسن بيتروسن بفولي ذكر له علت أبتي تواليد زعب خلون درتان كاوين دماي سجنات من أسين عنقوتات خل كيلوم جغراف سريحهم أب بركتات عدم أب كرن ديوم جغرافهم لان تجو حيراي تبلك لا خارياي زبللو ما أنتي أبنائنا عدمة ولا تمهرس قالا خوينا جغراف حزو عنقوتات عيرو حيراي تسوع كلا خارياي زي بلن بجغراف زي تجرفن يلن دحر بوليتيكا نهات كوينا لوتي اللي يقولنا أميننا ناب ميدا مسوفرنا جنا لحيرا نذكرولون تزتنا زقصقصلون حدا فول يجات عمنيرو زجات عمزي مثل ملقيتا جالتون بسقطون استزامدنيرو ذكر على حموشت حملة شحن شعة 279 عام تمرت بملقيتا جالتو تسعفن ناب كلنا تجارلتي تزرق عن صحف تحستو تصحف تزتا حارياي تبلا خارياي مس تزتا مجدال زت زانق انا برا ملقيتا جالتو مس تشعت عرختن بصوتن كوينو ناب ميدا زوفرلو معنتي حموشت حمله شحن شعة 268 عام تمرت سلازخونه تصحف نزي زخري او صاصا زترخي كاب حقفي الدواخه كاب بيتسبكا كاب زعاو خالو مربت خاتفليخان ناب مسواتي موفار كندم انتي برتع وسانه مخانو حقن قن بزبل منفس يترخ انت هنا جنام انت حارنت زجبر وسانه مخانو يجنزب اتوم مس جالتو بحادم حمل حموشتن زوفورون عصا كفلومن انتر دما ترجمت حقن كن زبل صحف من جيتا جالتو عصب يغير دنا اتوم كاب مقاله حموشت حمل شحن شعه 268 عام تمرت كاب حق في الدوم لبرخه زوفورو من جيتا غوريوت جالتو حسن شفو حريتي محرتاب ياسو بره بهوت استملسو صنيح جن إياسون تسويم للتي هبت مريم يكون أملاك غير ميكال علماز كيدانا مريم عينا لمكيروس أبر رامانكا أيوم حموشتهم نساتهم استقرارلو معنتي حمل حموشتقنا توهاليلو نتوم دحيرو من زموصون مخنيات شومة ملس زخون حمل حموشتتات مبقاسي كم زخونو مردا إيكال سلستم اتي عنز فلتو مقرال اتي لتا ملكع سئلة مريم تمثل مغاليتي لإلتي هبت مريم حويسو تشعت دك مغالة ناب عدقاو قالتي زيز انبرا ولنتاوي مقرالي امين كالو علامة تحنجيتكا لتا ازياد فتوى عدوخا وناي كي نقرخا زقبر مقرالي ابتقالي نهالنا شعبيا مناسي يقفيفو اقدي ديو زاتا نحنا قنا امين ناب بفقادو كقادة لنا نقبر كاب شعبيا زفرينا حدا مسرتاو بهاري ازي يبهال نيرو أفتما جمرتها تقلي بحكي وناي زبهاري وسانا مجلسي تودب نيرو مباليكال دحر الناس أنحقنا زبهاري ناتشرشر مزيو شحن شعة 280 عام تمرت عب وفري مثل في مناسيك ساتف يسرح له كاب زنوركم ما أخل مزنعتن ترجمن كاب دجنا تلاقي نيرم زوفر كله سفرة
በትናሽዑ አጻውዓ ዞባ አንከረ ጸሊም ቤት ነይሩ ሽዑ ግዜ መናሰየት ዞባ ለኽልተ ሰሙን ሙሉ ብዘይ ስንቅን ምህረስን ኣብ ሓደ ቅሉዕ አዳራሽ ዓጉድና ንምግዳል ተዘይወሲኹም ኣይንሰደኩምን ኢልና ሓሰረ መከራ ኣብሊዕናዮም ኣእምራዊ ጭንቂ ዝፈጥር ኣዝዩ ኣስገዳዲ ኩነታት መሪርዎም ውሕዳት ንምግዳል ወሲኖም እቶም ዝበዝሑ ኣብዮምና ምርጫ ይነበረን በቲናዮም ባንዴራ ወድቀት መን እዩ ዘልዕላ ብምባል ኣብ ኣጨናቂ ኩነታት ኣትዮም ክጋደሉ ዝገበርዎን ነይሮም ዘይጋደል ቀምሽ ከደን ዝብል ስነ ኣእምራዊ ፀቐጥ እውን ነይሩ ባህሊ ሙዚቃ ብምዕዳም ወነ ደርፊ ስሒቦ ላብ ጎይላ ዝኣትውን በቃ እስኺ ንምግዳል ወሲንኹም ኢኹም ተባሂሎም ናብ ታዕሊም ዝውሰዱውን ነይሮም ካብዚ ሓሊፉ ግና ብጠበንጃ ብምግዳድ ግፋ ብምክያድ ዝሕንዝሕ ንብዓት ወላዲ ፀማም እዝኒ ብምሃብ ዝካየድ ኣስገዳድ ዕስክርና ኣነ ብወገነይ ኣየጋጥመንን እንሆ ግና ሎም ዘበን ኣብ ግዜ ግናያት እዚ ዝበሃል ንፅረት ዕላማ ኣብ ዘይብሉ ፍቓድን ወለንታን መንእሰይ ኣብ ዘይተማልአሉ ንብዓትን ኣውያትን ኣዴታት ካብ ኣጽናፍ ክሳብ ኣጽናፍ ኣብ ዝተቃልሐሉ ዓበይቲ ዓዲ ሕደጉ ዓገበይ ትጎሩ ኣብ ዝብልሉ ነዚ ኩሉ ምሕፅንታን ብኽያትን ዝነፀጉ ሽፉናት ዕጡቃት ለመናእሰይ ትግራይ ብጠበንጃ ገዲዶም ኣብ ዝገፍሉ ዘመን ተበፂሑ ኣብ ቅዱሳን መጻሕፍቲ ምጽኣት ውድቀት ዝነግሩ ምልክታት ይረኣዮም ዝብል ነገር ኣሎ እሞ እዚ ንንብዓትን ኣውያትን ኣዴታት ምኽንያት ኮይኑ ዘሎ መስደም መምጭካ ነግፋ ምልክት ውድቀቶም ዶ ይኸውን ኣብ መወዳእታ ቲቢኤስ ቲቪ ናብ ኣየር ካብ ዝወፀሉ ዕለት ጀሚሩ ክሳብ ዝዕለት በቦርሑ ሓድሽ ናይ ትኩረት ኣንፈት እናቀረፀ ዜናታቱን መደባቱን ኣብ ዝመረፀ ኩርና ዓፍሪው እናፈነው መፅኡ ኣሎ ኣብ ሒዝናዮ ዘለና ወርሒ ሓምለ ድማ ቀንዲ ትኩረት ትካልና ኣብ ምህዳእ ወጥሪ ወይ ዲስካሌሽን ዘደበ ክኸውን እዩ እዚ ፍሉይ ናይ ትኩረት ኣንፈት እዚ ንሎሚ ብዝስዕብ ትሕዝቶ ክነልዕሎ ኢና ተኸታቲልና ንመለስ ከም ደቂ ዕንቅርብዒት ትግራይ ብደቃ ክትብላዕ የብላ ባህረት ና ዕንቅርብዒት ብዙሓት ትወልድ እሞ ንኸዓብዩ ንነኦም እዮም ዘበልዑ እነኦም ምስ በልዑ ኣብኣቶም ይቕፅል ህይወት ትግራይ ግን ክትብላዕ የብላን ፈራይድ ዳዕሮና ክትኮነልና ዝዝተረፉ ክተፍርየልና ክትተባኸብ ኢና ንፅበያ ትግራይ እምበር ብደቃ ክትብላዕ የብላን من تزوي تجري كبهدانين تهدانين نسخات فأنا إحنا خنبرن كبزبلنا وهسيا نخلهم دكا حقيفة إتا إن منا يا تجري كت قتلنا إتا إن منا لا بالرخين ختبت سهم أنت أجب نبلا لنا أجب دفاع حزكا يكونن قوم نجار حزكا شبت حزكا أجندة حزكا علمها نسركا أجبابرأو فليتكا تجبرو زربا يومبر نايت أرنة تيكونه تجراجين ننبعلا تقصاصلال كم ترمرة زفسس كاللنش أجود إن لقما جن إن تبع أصحاب العلي أنا جن نأتاتن زمنتل سلائي أمرا مهلون كيف لا تأذ كما أخوينا لا تقرأ أتسلام بالأخي أتسلام بالأخي كل تدقنا نواريخي ولدن ولد نبالغي عدا عباس نيرو عدا مرعا عدا عبيتي عدا منسي نيرو عدا مرعا عدا تستاي نيرو عدا طعام كبراتنا كبرانن زيناتاتنا كتكتاتلو صنحو يمسنيرو مسترفو خالوت مدلوات بي اصحاب رحمنا صنحو سلام